وابتدى ينقطع عن العالم. نعم. قبلها ب 45 يوم. اللي يقول لك كنت معاها قبل منها بيومين، اللي كنت معاها قبل منها بساعة، كلام كله ما حصلش. وانا بقولها وانا متحمل الكلام ده. الله. لان هو كان اللي يجي نقعده بره ويقعد وياخد واجبه 24 قيراط. طب وفي ناس كانت متعوده تخش له اوضه النوم، فنقول لهم لا خلاص دي انتهت. وهكذا لغايه قبل ما ينتقل ب 18 يوم فجاه انقطع عن الطعام. الله. ب 18 يوم. 18 يوم قطع عن الطعام كليا. كلية. تيجي اختي تجيب له الاكل، مش راضي ياكل. لا يا ريت، لا يا بنتي انا اكل، ما انا لسه واكل اهو. طيب خد الفاكهه دي يا بنتي، ما أنا لسه واكل مانجا حالا، لسه واكل تفاح لسه. فاخويا فضيله الشيخ سامي ربنا يكرمه قال ما حدش يجادل، خلاص سيبه لسه واكل يبقى تشيلوا الاكل. الله اكبر. وبعدين ساعات بقى هو نايم بقى كده تطول الاغفاء بتاعته. الله. نقوم مثلا نيجي صحيح. ايه في ايه؟ يقوم مخدود. الله. فجه فضيله الشيخ سامي قال لا سيبه براحته، محدش يصحيه. امال نعمل ايه؟ عاوزين نطمن، ده بقى له 3 ساعات ما راحش لا كده ولا جه كده. قال هات المصحف يا سي عبد الرحيم واقعد جنبه واقرا. الله. اكيد هتخطأ، هيصحح لك. هتبص لا يقول لك يالا قلت لك 100 مره تروح كذا. الله. خلاص. رحمة الله. فاذا دي كانت الوسيله الوحيده اللي يعني نحاول ان تعيشوا ان هو لسه موجود معانا. بالظبط كده. خلاص امتنع عن الاكل، وبعدين قبلها باسبوع امتنع عن الشرب كمان. خلاص. وبعدين يوم الاحد اللي هو 14/6/98 ده بصيت لقيته باعت لي. انا كنت قاعد معاه وبعدين طلعت فوق اتفرج على ماتش كنت قلت لبنتي سجله لي بتاع بوركينا فاسو بتاع كاس الامم الافريقيه. في الكوره يا مولانا. بموت في الكوره يعني. سبحان الله. المهم فانا سجلت الماتش وطلعت عشان اتفرج عليه بعد ما عيدتي واخواتي جم بقى حواليه، وطلعت انا فوق. بصيت لقيته طالعه لي بنتي بتنادي عليك تقول لك تعالى انزل. بابا تعالى مولانا عاوزك. قلت لها خير يا بنتي. كنت انا كان الماتش خلص قفلت. عاوز ايه؟ قالت لي بيقول لي خلي ابوكي يجهز العربيه. الله. قلت لها عربيه ايه؟ ده يوم 14. يوم 14. عربيه ايه؟ طب ما ابي سامي تحت واخويا احمد وجوز اختي وجوز اختي واحفاد له بيسوقوا كلهم، انا اللي جاي من بلدنا اقعد معاه ليه؟ هيقول لي جهز عربيه. قال ايه بالظبط يا بنتي؟ قالت والله يا جدو انا داخله عليه كده وقال لي يا وفاء ابوك فين؟ قلت له فوق يا جدو. قال لها اطلعي قولي له جهز العربيه. قلت له حاضر يا جدو. فرحت جاي امشي كده. تعالي يا وفاء النهارده كام؟ قالت له النهارده 14 يا مولانا. قال 14 15 16 17. لا قولي له جهز العربيه بسرعه. الله اكبر. خلاص جت تمشي. قال لها النهارده ايه في الايام؟ قالت له الحد يا مولانا. قال لها الحد الاثنين الثلاث. قولي له يا بنت بسرعه. انا مش نزلت معاه. قلت لها طب قولي له بقى خلاص هو جه. ورحت طالب البلد عندنا مهندس اسمه عبد الرحمن مصطفى ماسك شؤوننا يعني، هو اللي هو اللي ماسك كل الحاجات اللي عملها مولانا في بلده، من معهد ديني لمدرسه لكل حاجه. كان عبد الرحمن هو ده المهندس عبد الرحمن هو اللي عاملها. رحت طالب عبد الرحمن قال لي نعم. قلت له جهز الدكتوره اللي اتفقنا عليها في المكان الفلاني. قال لي لا في ايه؟ قلت له ما فيش حاجه هو تحت كويس بس هنعملها النهارده هنعملها بكره. يبقى الاشاره جت النهارده. انت خلاص عرفت بقى خلاص. اشارته لما قال لك جهز العربيه. انا يعني كنت انا باجي كل يوم من البلد يعني ابات وامشي الصبح. قال طب يبقى لما يكون حد هيسوق له للسواق لاولاده او انا ابعد ما اكون، لان انا مش مقيم معاه. انا شقتي فوق بس بنتي قاعده فيها، بس انا مش مقيم. انا بروح البلد وارجع اجيبه اخر النهار واستنى بايت الصبح معاه وامشي الصبح. فقلت لا حاليا مش بقى لا عربيه ايه بقى
فالعربيه بتاعتي اللي هو عاوزها. فقلت له تعمل ولا كذا؟ وتديني تمام. عندنا في القرى او في اي مكان المقبره بتتعمل فيها، لان احنا بنيجي على وش الارض كده ونبني، وبعدين نسيب متر كده ونردمه تراب، وبعدين نعمل المنامه وخلاص على كده، تاخد يوم. فالمهم نزلت لقيته قاعد على طرف السرير ومدلدل رجليه على الارض كده. دخلت الغرفه مش على السرير بتاعها. ايوه ده هو بيهز في رجليه كده. قال لي ها، قلت لعبد الرحمن؟ الله اكبر. قلت له ايوه يا رب. قال لي برافو عليك، فهمتني ولا؟ قلت له الحمد لله. قال لي هتبقى راجل؟ بقى داخل رجاله بقى في فاخواتي قالوا يا مولانا اللي انت عاوز عربيه مع نروح نجيبها لك وبتاع. قال لي انت فاهمني، سيبك منهم دول تلامذه، فهمني هتبقى راجل. قلت له يا مولانا ودي حاجه قال لي ها، انا الدموع هتنزل بقى. الله. قال لي هي احنا خلاص. المهم الحد عدى، الاثنين عدى، الاثنين بقى 3 بالليل بقى. بصيت لقيت لو اقصى الساعه بقى هتيجي على 12 ويصبح الاربع بقى اللي هو اللي نعم. قال لي عليه. بصيت لقيت الاتي، يا عبد الرحيم تودع. قال لي انا عاوز استحمى. الله. الساعه 12 بقى عاوز استحمى. حاضر. الاوضه بتاعته فيها الحمام. خدته انا واحمد اخويا عشان نحميه. جينا ننزله في البانيو. قال لا، افرش المشمع ده وحطوني على الارض كده، وعاوز بقى تجيبوا ليفه غشيمه وتدعكوا لي جسمي دعك كده. الله الله. فعلا ما حصل. وقال لي هات لي غيار جديد، غيار جديد خالص، الله. ما اتلبس يعني بالكيس كده، وجلابيه جديده. ففعلا كانت جلابيه موجوده جديده، وعبايه صيفي بيضه حلوه كده جديده. هو بتجهز رايح الجنه. رايح ايه مغير وراح. يا غاده رحمه الله عليها بنته. لا ده حفيدته. حفيدته. بتعملي لي بقى ضوافر زي ما بتعملي لي كده. الله. قعدت تسوي له الضوافر وحاضر يا جد وبتاع. فقال لي تعالى سوي لي دقني كده وبتاع ومش عارف ايه علشان خاطر كذا وايه. قعدنا نضحك ونهزر وبتاع. وبعدين بقول له ايه ده، انت هتعمل فيها عريس ولا ايه؟ يعني ايه كده؟ قال ايوه صح كده، هو انا عريس. انا عريس. سيزف للجنه. المهم خلاص على كده فين؟ لغايه ما جينا حوالي الساعه 3 بالليل. انا بيني وبينك انا تايه وخلاص يعني انت عارف الموعد ده؟ عارف الموعد. بصيت لقيته قال ايه، اسمع بقى انت وهو اطلعوا بقى وسيبوني شويه مع ربنا. الله. ايه يا مولانا ما احنا قاعدين. قال اطلعوا بقى تسيبوني مع ربنا شويه، اقفلوا الباب ده خلاص. فالحريم مراتي واختي ويعني ومرات اخواتي ويعني بناته واحفاده قالوا لا مش هنطلع احنا بقى، احنا قاعدين في الانتريه واطلعوا انتوا يا رجاله. خدت بعضنا واحمد اخويا والدكتور عصام جوز اختي ومحمد الله يرحمه جوز اختي والاستاذ محمد، وطلعنا على فوق. الساعه 6:30 الصبح لقيت نفسي فجاه قايم من النوم. بصيت لقيت نفسي اللي بيقوم من النوم يقوم على السرير ويتمطع كده وبتاع، انا لقيت نفسي واقف جنب السرير. الله كده اتخضيت، فرحت فاتح الباب ونازل جري. حماتي قابلتني، في ايه يا ولد بتجري ليه؟ قلت لها يا حاجه انت طالعه ليه؟ انت مش كنت تحت؟ قالت لي بس طالعه صحي الدكتور اسامه جوز بنتك عشان يروح الشغل بتاعه. لكن انت بتجري ليه؟ قلت لها هو انت ايه اللي طلعك؟ ورحت سايبها جيت بصيت لقيت الحاج محمد جوز اختي الله يرحمه طالع هو كمان من شقته، كان الشقتين جنب بعض. ايه يا عبده في ايه؟ قلت له والله يا محمد ما اعرف في ايه، انت ايه اللي صحاك؟ ايه اللي نزلك؟ قال جينا نجيب الاسانسير لقينا مشغول. نزلنا على رجلينا انا وهو، لقينا تحت في الاسانسير كان الدكتور عصام جوز اختي والحاج احمد اخويا الصغير. راح في ايه يا اولاد؟ قلت لهم ايه اللي جابكم؟ ايه اللي وداكم؟ المهم تعال. دخلت لقيت اختي الكبيره بتعيط. اختي ايه يا فاطمه في ايه؟ في ايه يا بنتي؟ قالت لي ابوك ماله؟
انا بقى انا عارف قلبي انخلع بقى. قلت لها في ايه؟ قلت له مفيش حاجه يا اخويا، ده لسه شاتمنا حالا. قلت لها شتمت؟ لا لا. ليه؟ قالت لي بطلع عليه الاوضه راح شاتمني. قلت لها لسه ما خبطتيش يا فاطمه، واحنا متعودين من صغرنا ما نخشش اوضه ابويا الا لما نخبط. شوف الادب والعلم. قالت لي والله انا اصلا صلينا الفجر وقرينا ياسين ومش عارف ايه، وبعدين افتكرت قلت يمكن ابويا ما قامش يصلي، فرايح اقول له افتح الباب الاكره ما تتفتحش، افتح الباب ما تتفتحش. رحت جايه راجعه لورا وضربها بكتفي، لسه كده لقيته راح لقيني من على الباب، امشي يا بنت اللي وشتمني. رحت رد الباب وراجع على طول. قلت لها لا تعالي بقى، ورحت جاي واخدها خبط على الباب 3 خبطات، رحت فاتح الاكره، فتحت دخلت لقيته قاعد برضه القعده هي مدلدل رجليه كده وقاعد. فانا كنت دايما اهزر معاه واقول له يا بطل، بقول له ايه يا بطل، ما عادش الا بطوط تشتمها وتزعق لها وبتاع. قال سيبك منها ده بنت خايبه، احنا قاعدين في الحضره ودي داخله علينا، لو داست حد فيهم هتعيش عليله طول عمرها وهي مش شايفاهم. فانا شتمتها وشخطت فيها. انا شتمتك يا بنت؟ ده انا شخطت فيك. انا ما شتمتكيش. تعالي يا بطه، تعالي، ده انت بنتي ومراتي وحبيبتي واختي وقعد يطبطب عليها وراضي خاطرها وبتاع. قال والله يا ابني انا خفت عليها، بس ان اخواننا قاعدين بتتخرم في وسطهم كده تأذي حد منهم، دول ما عندهمش هزار. انا قلت ما اشخط فيها، قلت يعني براءة سماح يا سيدنا الشيخ، سماح يا فاضل. وقعد يضحك معانا وقعد يهزر معاها وقعد يهزر معانا ويفكرني بحاجه كنت بعملها وانا صغير واخويا التاني وحاجه هو يعني كده. وبعدين فجاه راح لامم رجليه وطالع على السرير. الله، اهلا سيدي ابراهيم، اهلا سيدي ابراهيم، اهلا سيدي زينب، اهلا سيدنا الحسين، اهلا سيدنا كذا، قاعد يجيب اسماء اوليه يا عم الشيخ حسن اللي نعرفها واللي ما نعرفهاش. وبعدين فجأة لا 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 لا، أنا أستاهل ده كله ليه كده؟ ده أنا جاي أهو، أنا جاي أهو، أنت جاي لي؟ لا لا لا، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك محمد رسول الله. خلاص وطلع السر كله. هذا يا سيدي الأيام أو الدقائق أو الساعات الأخيرة في حياة الإمام، نسأل الله أن يلحقنا به على خير. بس إخواني، ختام جميل. الله يخليك. هذا هو ختام الصالحين، هكذا يختم للصالحين. الله اللهم إنا نسألك في نهاية هذه الحلقة بأسماء